تعالى بقى اعرفكم موضوع النشاطات عشان محدش يسأل تاني عليها، نبقى عارفين الموضوع بيمشي ازاي، عشان في ناس كتير مش عارفه النشاط. النشاط مش سلعه، يعني النشاط ده مش بضاعه انا بجيبها وبحط مكسبي وببيعها. النشاط بيبقى عباره عن ايه؟ حاجه انا بعملها بايدي، مجسم او لوحه او كده، انا اقدر اتحكم في التكلفه بتاعتها. يعني حضرتك انت مثلا تيجي بتقول لي انا عايز اعمل نشاط مثلا كعبه او مثلا مجسم زي ده كده، انا بمسك المجسم دون بقول لحضرتك مثلا انت عايز تعمله في حدود كام؟ انت بتديني السعر، تقول لي 50، تقول لي 60، تقول لي 30، تقول لي 40، تقول لي 100، زي ما انت عايز. انت بتقول لي انا عايز اعمله بتكلفه كذا، انا ببتدي اشتغل بالخامات اللي موجوده دي قدامكم، وان انا احط مثلا الحاجه اللي هي على قد التكلفه بتاعه النشاط. تمام. اما الفكره بتاعه النشاط لازم ولي الامر يبقى موجود معايا عشان نعرف احنا هنعمل ايه بالظبط، لان الافكار بتبقى كتير. يعني انا ممكن اخد من حضرتك انت فكره، لان انا ممكن مثلا اعمل 10 نشاطات او 10 مجسمات تطلع كلهم ايه؟ شكل بعض. لا، انت ممكن